صراحة الله هي ما عرفتش عقليتها هاربه على العقليه ديالي بصراحه فاتي. انا خويا كنمشيو البنات ولفنا معاهم كنمشيو في الرونو ولا وضحك عليها قشب عليها هادي كنمشيو من الطريق من هنا حتى لكادير كلنا مقشبين ما كايناش ريحه الناس. قول هادي هادي كتقول هادي كنضحكوا عليها هادي كتعاود على حياتها هادي تكركبت هنا هادي طحت هنا هادي صافي. المهم كنمشيو ناشطين ضاحكين خطرا نجبدو شي ديسك نغنيو وحنا غاديين بخير. انا صراحه الله ما ولفتش ديك المشيه مشيت معاهم الدراري محترمين الدراري احترموني كيهضروا معايا عادي اختينو بخير هاديه. والبنت بيني وبينها بنت وبنت راه ضروري كيخص تكون واحد شي شويه ديال الضحك النشاط هادي. مشينا للشومبر بوحدنا راه صافي ما كاين معنا حتى شي واحد ضروري كيخص بنادم كيضحك شي شويه. هي شي شويه حدوديه ماشي شي شويه حدوديه بزاف تقارها شاده تقارها حدوديه بزاف. ما تمشي بحالها مثلا هي راه خدامه معاه يعني مربعه مع سميتو مع بدر عبي. واش هي ممكن الباب البنات ولا هي غير خدامه بحالكم بحالها؟ واه راه هي اللي صونات عليا انا باش مشيت خدمت على حقاش كنت باش نفهم لك واحد القضيه اللي هي واه شي شويه ما كنتش باغا نهضر فيها. كنت حطيت واحد الفيديو قلت لهم هبطوا فاتي وطلعوا صابرين. علاش غير كنطلع القناه ديالي وصافي ماشي كهدف انني محدده عليها. الصباح كتصوني عليا صابرين اجي تخدمي معايا ما فهمت حتى لعبه انا وديك اللقطه كتصوني عليا انا ما انا عيني مقلوبين بالناس صافي مازال هضرتي ما عرفتش كاع انا شكون كيهضر معايا. قلت لك فاتي دوك انا ما تيقتاش قلت لها اختي راني خدامه صافي. عاودت صونيت عاود صونيت عليها قلت لها اختي راه خسرات الخدمه لاقاش صونيت على الدراري اللي خدامه معاهم قالوا لك دير خسرات الخدمه وهادي صافي. عاود صونيت عليها قالت لك واخا وجدي حوايجك وهذا واجي عندي الحاجب صافي. هاد كيفاش مشيت خدمت معاها ما جاني واحد شي شويه ديال الزمت بحال الا غالقه على النفسيه ديالتها بزاف. ما صراحه الله انا خويا ولفت داك النشاط والضحك والتكركير انا شتيني غير معاكم هكا راه يعني بنادم مطلوق ما عندوش بنادم مطلوقه خويا. انا كبرت في حي الشعبي مازال ليومنا هذا ساكنه في حي الشعبي عادي كنقولوا حتى الاسرار ديالي راه تنعاودهم عادي عندي داكشي. واخا يعني بالنسبه لك المجال اليوم تقدر تقلق منك فاتي اذا سمعتك؟ واه صراحه الله انا ما قلتش شي حاجه اللي هي ما هيش. انا راه هكا دايره كنعاود كل شيء الصراحه راحه ما صافي ما غاديش انا نخلي شي حاجه في قلبي اللي غادي تفرقعني باش شي واحد ما يتقلقش. صافي عادي كنهضر عادي. الخدمه مع بدر مزيانه تا الله بيك كنتي مزيان تخلصتو مزيان ناضين ما عطانا شي حاجه تما تا جينا لهنا تا هضرت مع فاتي عاد قالت لك احنا غادي نعاد نصيفطو ليك وجيت لهنايا كيشو بعدا ناضين ما يمكن هذاك المشكل عادي ما بقيتش عاودوا عيطوا ليك ما بقيتش لا ما بغيتش انا اصلا انت ما بغيتيش لا قال لي المناجر ديالو واش الا كاينه شي حاجه نعيطوا ليك قلت له اخويا لا اللهم نبقى ضاحكه ناشطه ولا نمشي نكتئب انا تمايا ياك والله اخويا